demande congé، يقدروا ما يسينيوها لكش. راك خدام وسنيت في ال contrat الاولى على بند فيه عدم المنافسة، ولا ما تخدمش عند شركة منافسه للشركة ديالك. خلاص ال contrat ما زادوش عاودوها لك، روح تخدم عند شركة جديدة. تقدر الشركة القديمة تعيط لك في الشرع ولا ما تقدرش؟ parce que راك خدام عند شركة منافسه ليها malgré خلصت لك ال contrat ديالك. مرا راهي خدامه جابت bébé، 3 شهور هادوك تاع maternité يقدروا الادارة ما يمدوهم لهاش، ما يسنيوش عليهم. هاد الحاجات كامل قريتهم انا في المدرسة العليا للضمان الاجتماعي عامين كامل. هاد المعلومات راح تولوا تلعبوا بهم كيما صباح الخير، وباش نديرهم لكم كامل في فيديو واحد فيه دقيقة مستحيل. على هادي راح نديروا مراجعه ولا دوره خاصة. اللي مهتمين بهاد الشيء يروحوا يسجلوا في الصفحة هادية في الانستغرام، يقولوا نحجزوا مكان في الدورة، تكون منظمة وبالاماكن محدودة. تسمى الاوائل اللي يكونوا تما حاضرين نخلي لهم الحق انهم يتناقشوا معايا ويهضروا معايا طيلة الدورة. نهار الجمعة الجاية ان شاء الله نتلاقاو في Google Meet. تحياتي l'équipe.